شفت إنه بتصير ضرب والعالم هيك بتموت وشي عالم محترقة. هاي لعمي مات شهيد من الحرب ومن الضرب. صرنا أنا صرت ناديله يا أبا. كان في أخواتي وأنا والبابا والماما، هم بسوريا، بخاف يموتوا. لا سمح الله. أنا شفت صاروخ يوم قام ينزل، جيتي هيك تستقبل هيك. لما تخرجت قلت لأهلي ما بي حفلة تخرج، ما بي هدايا، أعطوني كاش ماني. أخذت الفلوس رجعت مرة ثانية هناك. فمن ضمن الأشياء اللي صلحناها فتحنا مدرسة هناك، فكان واحد من الأطفال قاعد يدرسه من علم القراءة والكتابة، قاعد اسمه أحمد، قاعد أدرسه. كان في مظاهرات برا بالمخيم، فأقول له ليش مظاهرات برا؟ هذا كان يحكي لي، يقول لي امبارح في حدا اختطف أختي واغتصبها ورجعت هيك تعبانة وبحل الواجب. يحكينا درهان ويحل الواجب. والمظاهرات برا عشان ما في أمن بالمخيم، وواحد جاء خطف بنته واغتصبها ورجعها. ما عاد صاروا يعرفوا إيش الصح إيش الخطأ. طلع عندهم جيل كامل ما يعرفون هذا التصرف خطأ، ما يعرفوا. فهمت؟ لا يعرف إنه الاغتصاب هذا مثل لازم ما يصير، يحل ما في تعبير بالوجه. حتى الكبار صاروا يحكوك مثلا أنا اليوم بالخيمة مالي مرتاح، اشتقت لك يا بابا وجدو، أنا ضليت على حدود اليونان. من هالزمن من هالزمن ومخطئ من يعتقد أن اللاجئين لما يوصلون ألمانيا ولا السويد أنه خلاص. لا في تعصبات ومشاكل. وكيف تقنعه أنه يلا عيش من جديد، أنت الآن سيف، أنت الآن في أمان، يلا عيش، يجب أن تكون مواطن. طيب ومشاعره طيب افهموه. مرة شفت صورة لواحد سوري كبير بالعمر، كان في قطار كان مكتوب عليها أنه هو الآن في مكان آمن، ولكن هو مو بأمان، لأنه يعني أتوقع من أبسط حقوقك لما تكون كبير أنك تقضي عمرك في المكان خلاص اللي كبرت فيه تبي أرضك. أوكي هو أمان، مو يعني ما حيتفجر بألمانيا، بس أي حياة قاعد يعيشها، هل هو أصلاً عايش؟ فهمت؟ فالموضوع مرة عميق، مرة عميق. بعدين يجي لك أحد إنه هم أصلاً ليش راحوا أوروبا عشان هم يبغون تركوا بلدهم مدري إيه. شفت اللي لما يقول لك الناس الحين أصلاً فلسطين هم باعوا وطنهم، هم اللي تركوا بلدهم مدري إيه. شفت اللي قاعد يصير، اللي هو أصلاً كذب، كلنا نعرف إنه كذب، ولكن وصلت أدمغة ناس كثير إنه فلسطيني خاين هو اللي باع أرضه. الآن نعيشها، يعني ما مداهم حتى يخلونا نموت ويرجعون يكذبون علينا، لا الآن قاعدين نعيشها، أن السوريين تخلوا عن وطنهم، راحوا يبغون يروحون ألمانيا، يروحون لأوروبا مدري إيه وتركوا وطنهم. الآن صار ناس تقولها. بالنسبة لنا إنه رايحين بس مش متوقعين قدامنا شيء، إنه خلص بس إنه بدنا نوصل لمكان إنه يكون آمن، إنه يعني بدي أني أمن لأولادي وين ما كان، لو بالصحراء لو شو، إنه ما حدا مثلا إنه نتضرر لا أني ولا أولادي. بضمن رحلتنا كثير لقينا صعوبة، يعني أول مرة إجينا تقريبا مشينا شي 3 كيلو والدنيا برد وكان منخفض ثلج. يعني إحنا وصلنا أول يوم طلعنا قبل بيوم الظهر، وصلنا ثاني يوم 6 الصبح. يعني إحنا طالعين مش عاملين كمان حسابنا بطلعة للأردن، طلعنا على الصورة كمان، هربنا من الأحداث اللي هي كانت بقرفة وطلعنا، يعني مو عاملين حسابنا بأي شيء. وتصوري طفل رضيع مثلا وأطفال وهاي ما في لك على مستوى حرام ما طلعنا معنا إني ألف الصبي. يعني طالعين من خوف، مش طالعين والله مثلا مهيئين وضعنا من قبل بيوم أو قبل بوقت أو هاي. يعني هذا القرار كلياته خلال ساعة أخذناه. تعرف السوريين ما طلعوا من فقر، ما طلعوا من فقر، ناس مرتبة، ناس نظيفة، ناس راعية.
شعب حال زي أي شعب ثاني بالعالم، نزح يعني طلعوا بكل فئاتهم يعني، فاهم؟ فكان يعني مستحيل هم أصلا يرضون يدخلون يناموا بهذا المكان، وهذا الشيء كان صعب كثير على الأوروبيين يفهمونه. مثلا كيف لاجئ ومعاه جوال سمارت فون، كيف تجي؟ كيف لاجئ ولابس براندز ولا ماركات؟ كنا نقول لهم أنتم مو راضين تفهمون، هم ما طلعوا من فقر، هم طلعوا من حرب، هم أغنى مني ومنك. كانوا من ضمن اللاجئين كانوا ناس جايب كتبها، مؤلفين كتب، ناس سيرجن، ناس جراحين، ناس كبار يعني ناس متعلمة، وكل فئات المجتمع طلعت. أنت كل المجتمع طلع. The planes destroyed my school and destroyed my home. That's very difficult, and I was very suffering there. The airplane above us and the terrorists around us. We decided to leave the village and all the area and to come to a safe place. في أنا قصص لما أحكيها للناس ما تصدق، تقول إنه لا أنت قاعدة تتخيلين، تتوهمين، أنت قاعدة تبالغين، لأنه ما عاشوها. بس لما أحكيها للمتطوعين بيفهمونها لأنهم عاشوا معي. نفس الشيء اللاجئين كانوا حين يحكوني قصص أنا أتوقع إنهم يبالغون. مثلا كانوا لما يقصوا بواحد كانوا يجبروا أهله يجي يشوفونه، يجبر الأهل يجبرون يشوفون، ويلعب براسه كورة كم يوم في مساحة القصص. أنا ما أقدر أتخيل هذا الشيء، بس هذه قصص تحكى، يقولون لك إياها، وعبد الرحمن يحكوا لك إياها ما في تعابير بالوجه، يعني عادي يحكيك إياها عادي. وإحنا باليونان هناك الطائفة اليزيدية أول مرة أقابلهم بحياتي، باي ذا واي هذه منهم على فكرة، كنت حريصة إني أجيب لهم إياها، هذه منهم. هناك وإحنا هناك صارت مجزرة بالعراق في اليزيديين، وماتوا أهلهم هناك، يعني هم أصلا شويين أصلا يعني قليلين، فلما تصير مجزرة الكل حيت إلا ما يعرف أحد مات هناك. فكثير ناس هناك انهارت عصبيا وصارت تبكي، واللي ابن خالته مات، اللي أخوه مات، مو يعني كان كثير صعب. بعد يوم يومين عادي طبيعيين صاروا أوكي، بعدها بأسبوع صار رأس السنة حقهم العيد حقهم واحتفلوا. إيش قاعد يصير؟ فهمت؟ حتى تعرف اللي سلبنا، مو سلب منهم أرضهم وأهلهم وكل ممتلكاتهم والتعليم، سلب منهم حتى مشاعرهم. صار ما عندهم حتى الحق إنهم يشعرون بكل المشاعر كاملة، فاهم؟ إنه الحزن كامل، الفرح كامل، ما أعرف بالنهاية صاروا يشوفوا كتير شغلات وشافوا قبل ما نطلع فرض عليهم، يعني ما فيك تكذب. فحاولت لجنى وتاج قدر الإمكان أقرب لهم الفكرة، إنه فكرة إنه في حرب، في مشكلة، في شيء، إنه خلص بدنا نكذب عليهم لأيمت، وهني شافوا الدم قدامهم. يعني نحن وطالعين من حمص، يعني نزلوا أبوه من السيارة، رفعوا سلاح على أبوهم، شافت جنى واحد متقوس شاب قدامه ودمه نازل من بطنه، عرفت كيف؟ فجنى ضلت هون عن السنة لهلا بتخاف، لهلا يعني عندها خوف، جنى كانت أوعى شيء يعني. صار يزور كثير بالتاريخ. كنت زمان أقرأ بالتاريخ، بطلت أقرأ بالتاريخ. نو مين اللي قاعد يكتبه أصلا؟ دائما أسأل نفسي من اللي يكتب التاريخ الآن مين اللي قاعد يكتب لنا إياه؟ لذلك كتبت كل شيء صار خلال 2 بكتاب، لازلت يعني شغالة عليه بالخلاص وأبحث عن دار نشر. باي ذا واي تعرفون أحد ممكن يساعدني بدار نشر، إنه أبغى يسجل التاريخ، إنه يس هذا اللي صار وهذه الحقيقة وهذه الأزمة من عيون متطوع، لأنه تواجدت في أماكن الإعلام كان غير مسموح إنه يكون موجود. يشحن البشر، هذا شحن للبشر يسويه. أما ليش كان يسمح لي أنا؟ لأني طبيبة ولأني أتكلم العربي، وكانوا يحتاجون لهذه التو سكيلز، خاصة إنك تتكلم عربي. أنا تطوعت كوني عربية أكثر من كوني طبيبة كثير، يعني أنقذنا حياة ناس كوننا نتحدث العربية، فقط كوني أتحدث العربية. ففتحت لي كثير أماكن واشتغلت في كثير أماكن الإعلام ما كان موجود فيها، قصص كثير عشناها ما حد عاشها، مآسي شفناها ما حد شافها. لازم أكتب هذا الشيء، حسيت إنه يجب أن، وليس أنا لست مخيرة مرة ثانية، أنا يجب أن أكتب هذا الشيء وأوثق هذا الشيء. واحد الأسباب اللي خلتني أجي اليوم عندكم لأنه
سمعت أمس من أسبوع بس طحت عليكم يعني فقلت لا هذول الناس ممكن يستخدموا المحتوى اللي عندي يصنعون منه شيء كويس وينفع الناس الجاية، وأثق في توجهاتكم. that's why أنا هنا. سنفعل بإذن الله. طب أنتي عسل، تدري إنك عسل؟ أنتي عسل صح؟ أو عسل عسل. اللي أكل الفيل اللي أكل الكلب اللي أكل البس اللي أكل الفار اللي